اسمع، انت شو اسمك؟ صقر. صقر. هذا وش هو هذا اللي جايبكم هنا؟ يمن. قول لي قصتك. يمن. قصتك وش هي؟ أبي متوفي وأنا دخلت هنا أشقي على أمي. ايوه. أمي فيها عبد البقري، دخلت أدور لي على علاج ليها وأروح. أيوة. وأقول لنا لما طلعنا صرت يضربنا. من هو؟ علي اسمه. وش يسوي؟ وين يوديكم؟ ودينا البيت ونزلنا هنا في الشوارع. الشوارع. يقول اذا ما جبت فلوس يضربنا. يضربكم. وين ضربك؟ شوف. يوجع يا أخي. مم. الجراح يتوجع. يضرب يتوجع. لا تبكي. لا تبكي، لا تبكي. كل يوم يضربكم؟ نعم. شوف الجدة ثانية حق أمس. وش تبغى انت طيب؟ أبى أروح عند أمي، أبدي أشوف أمي. اسمح لي. الأمور طيبة معاك. كلم الشرطة. ها؟ أيوه. بدي أروح عند أمي. أنت بطل. كم عمرك؟ 12. 12 ولا 13؟ 12. أنت رجال. إن شاء الله. أنت رجال. يا أخي. لا تبكي، لا تبكي.